هادو هما الشكل ديال الميني طاغط ديالنا من بعد ما كملتهم في التزيين. عملت كل ميني طاغط بعمارة جديدة. عملت تاع كريمة الليمون، عملت تاع الكراميل بالكاوكاو، عملت تاع الشوكولا. نتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم الوصفة ديال اليوم. ما تنساوش ان تعملوا لايك وتعملوا اشتراك وتعملوا جرس باش يوصلكم ديما الجديد ديالي. نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله. نهاركم مبروك، السلام عليكم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ مع الصحه. رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم غنقدم لكم الميني طارت اللي كيجيو لذاذ، وفي نفس الوقت ان العجينه ديال الميني طارت ما كنحتاجوش المولات او القالب باش اننا نعملهم. كنعملهم بواحد الطريقه اخرى. حتى ما كانش عندك القالب تقدر تستعملي الميني طارت. كيكونوا بكميه كثيره، لاني غنستعمل واحد الطريقه تكون بكميه كثيره وبحجم كثير. وغادي نوريكم من بعد نوريكم العماره ديال الميني طارت اللي هي ساهله مهله. تقدر توجديها الضياف ديالك الا جاولك على غفله. ندوزو المقادير وطريقه التحضير. هنا عندي كاس تاع العنبه ديال السنيده، عندي نص ديال المارغرين ديال الزبده اللي هي 125 غرام، عندي قبيصه ديال الملحه، عندي راس معلقه ديال فاني، عندي 250 غرام ديال الزبده، عفوا 250 غرام ديال الدقيق اللي مغربلاه. على حسب الدقيق ديالكم واش كيشرب ولا ما كيشربش. المهم انا غنستعمل 250 غرام بالضبط ديال الدقيق. ندوزو لطريقه التحضير. غناخد الزبده ديالنا، ضروري الزبده تكون على درجه حراره الغرفه. غناخد نص ديالها، غنعمل عليها فاني، نص معلقه، ندير راس قبيصه ديال الملحه، نعمل نص ديال الزبده باش نخدم، لا عفوا نص ديال السنيده باش نخدم هاد الزبده ديالتي. نخدم هاد الزبده والسنيده والملحه والفاني مزيان. من بعد ما خدمت هذيك السنيده الاولانيه غنضيف السنيده الثانيه، غنخدمها ثاني. نعمل بيضه تكون يعني على درجه حراره الغرفه. نخدم هادشي مزيان. من بعد ما خدمت هذيك الزبده ديالتي وديك البيضه مع السنيده مع السنيده والفاني والملحه، غنضيف الدقيق ونبدا نعجن فيها. من بعد ما جمعت العجينه ديالتي نتوما كتشوفوا كتجي لينه. بالنسبه للدقيق، الا ما بغاتش العجينه انها تجمع ليكم، بقاو غير تخدموا في ديك الزبده حتى انها تذوب وغتولي تجمع ليكم. هي في الاول غتجيكم مرمله، ولكن من بعد ما تدلكوا فيها غتاخذ لكم كاع هذيك 4 او 250 غرام ديال الدقيق. من بعد ما جمعت الدقيق ديالي غنقسم العجينه ديالتي
النص. ونطلق العجينه ديالتي، ما تديروش دقيق بزاف باش ما تكونش قاصحه العجينه. نتوما كي كتشوفوا غتخليوها على هذا الشكل، ما ديروهاش رقيقه بزاف وما ديروهاش غليظه بزاف، تكون متوسطه. البلاصه اللي بانت تبقى شويه غليظه تعملوها بحال هكا. هاد بالنسبه للحلويات اللي ساهلين مزيان، طلبت هذه واحد الاخت في القناه ديالي، طلبت ان نعمل الحلويات اللي ساهلين. انا عملت هاد المينيطار، تقدروا تستعملوهم الوليدات ديالكم ملي بغاو يمشيو للمدرسه، بلاص انا ما تعطيهم كيك ولا شي حاجه، تقدروا ديروا لهم هاد المينيطار. غنجيب المرشم ديالي اللي هو هذا، اللي كيكون عنده الحواف ديالو، غنقطع. اما بالنسبه للقوالب باش غنعملو مينيطار، غتشريو هاد سميتو هاد الكويرطات ديال الحلوى، راه كيتباعوا في اي بلاصه. غتاخدوهم بهذا الشكل، غتاخدو ورقه. مثلا لقيت انا جبت لكم غير الصغار باش نوريكم. غديروا وحده في وحده، نتوما كتشوفوا وحده في وحده، وحده في وحده، تعملوهم هكا وتوسعوهم واحد شويه بهذا الشكل، وتجيبوا اللاطه ديالكم اللي غتخدموا فيها وتستفوا فيها هادشي. بما قطعت العجينه ديالتي، نتوما كتشوفوا بديت كنلبس في العجينه ديالتي، كناخذ القاع ديالها. انا خديت داك القويلبات الكويرطات ديالي، عفوا القاع ديالهم، وعمرت فيهم العجينه كما كتشوفوا. انا نوريكم خطوه. انا قطعت العجينه ديالتي، نتوما كتشوفوا. غنبقى نبدلك شويه باش انها تجي قاده. شد القاع ديال سميتو، نتوما كدوروا على هذا الشكل، تاخذ الفورمه ديال القالب. نتوما كي كتشوفوا ناخذ وحده دقه، نتوما كي كتشوفوا على هذا الشكل. ديما تجيبوها في الوسط، دوروا باش تاخذوا الفورمه على هذا الشكل.
تبان لكم انها تشقات من هنا ماشي مشكل. درت لكم جهه هابطه تقدروا تقادوها بصبعكم. بهذا الشكل كما كتشوفوا كندور فيها باش تاخذ ليا فورمه. كما درتكوش بزاف باش ما تخصوش الجنه بالشكل ديال الطاط. كتشوفوا العجينه ديالتي غنتايا غنحط في الفران طيب. غندخل اللاطه ديالتي ديال الحلوى انها طيب ليا درجه الفوق، ما نسخناش الفران، غادي ندخلو نشعل الفران انا طيب ليا الحلوى، ونرجعو باش نكملو العماره ديال الميني طاغ ديالنا. العماره ديال واحد الجزء ديال لي طاغ ديالي انا عملت الشكلاط هنايا، غنعمل عليه تقريبا واحد ثلث ديال الكاس تاع الحليب، مديروش بزاف ديال الحليب، الا كانت عندكم القشطه احسن، اما انا غنستعمل غير الحليب. غندوب الشوكولاط ديالي حتى انه يذوب يولي دايب يولي بحال الكريمه، ومن بعد غنفرغوه في شي زلافه وغنخشيه في الثلاجه حتى انه يشبر في راسو، ومن بعد نخرجو باش نزين به ليا الطاط. من بعد ما داب ليا الشوكولاط نتوما كيولي بحال خاتر، غنديرو في الزلافه ونخشيه في الثلاجه ديالتي. بالنسبه للعماره الثانيه انا عندي 2 معالق ونص ديال الكريمه ديال الباتيسيه الغبره، غنضيف عليها كاس تاع الليمون، نخلط هاد المكونات مزيان. كما كتشوفوا على هاد الشكل، غنضيف قشور الليمون وغنديرو فوق العافيه حتى انها تختار لينا وتولي لنا على شكل كريمه. نتوما تشوفوا الكريمه ديالتي بعد ما درتها فوق العافيه، نتوما كتشوفوا لي عاقده. غنعملها في الثلاجه حتى انها تبرد ونرجع باش نكمل التحضير. بالنسبه لي طاق ديالي من بعد ما طابو ليا نتوما كتشوفوا انا خليت شي وحدين باش نحيدهم لكم. نتوما كتشوفوا كيجيو غارقين، واخا دوك التشققات هما جاو زوينين. نتوما كتشوفوا هذا الشكل غارقين وفاش تعمري، وهادو اللي شاطوا ليا نتوما غنعمرهم حتى هما، نخليهم يبردوا ليا باش نعمرهم بالعمره. بالنسبه للعماره الثالثه غادي عملت السكر هنا باش نعمل الكراميل. غنعمل هكا، غندير فيه قطره ديال الماء، عملت معلقه كبيره ديال الماء، غنعملو فوق العافيه حتى انه يولي كراميل، وغنضيف عليه واحد راس معلقه ديال الزبده، وغنعمل عليه الكاوكاو اللي انا مفسخاه غنوريه لكم. خديت واحد 5 دراهم ديال الكاوكاو فسختو قسمتو على جوج، ولا غنضيفو على هاد الكراميل اللي هي الحشوه الثالثه ديال هاد الميني طاغط. هانتوما كي كتشوفوا من بعد ما عملت الكراميل وعملت ليه واحد شويه ديال الزبده اللي راس ناقه، نضيف عليه الكاوكاو ونخلط هادشي مزيان. كتشوفوا بدا كيلصق.
كيف ما كتشوفوا هنا بديت كنعمر في الميني طاغ ديالي. كنعمل شويه الشوكولات من بعد ما خرجته من الثلاجه. وهانتوما هو كرم، بقيت كنخلط فيه حتى انه ولا ليا شويه جاري باش نقدر نعمر به. هانتوما كيف كتشوفوا عملت وسط منك حتى كيستوي على هاد الشكل. عمرت الشكل الاخر. بالنسبه للعماره الثالثه هانتوما كتشوفوا هي كرمت ليا هذيك الكريمه ديال الليمون. انا عملت تقريبا 4 المعالق ديال كريم شونتي اخرى وطلعتها مع شويه مع تقريبا ثلث كاس تاع الحليب حتى ولات على هذا الشكل. انا طلعتها غير بالضرب اليدويه، يعني انت ما تحتاجوا غير بالضرب. ناخذ هاد الكريمه نعملها هنايا ونخلط هادشي مزيان. من بعد ما طلعت هذيك العجينه ديالتي خلطتها مع كريم ديال الليمون وكريم شانتي. عملتها في بوش بحال هكا، خلطتها مزيان حتى ان اندمجت ليا كلشي. كنبدا نعمر هاد الميني طاغ ديالي. نتوما كتشوفوا معرفتش غيبان لكم، نتوما كتشوفوا على هاد الشكل. بالنسبه لهاد هما كيف كتشوفوا غنحطهم هكا في الوسط. نوريكم باش ميضيعوش حتى هما. نتوما كيف كتشوفوا منهم هكا. شوفوا هاد الشكل. انا كملت التزيين ديال هاد الميني طاغ ديالي ونرجعوا باش نشوفوا الشكل النهائي ديال الميني طاغ ديالنا. هادو هما الشكل ديال الميني طاغ ديالنا من بعد ما كملتهم في التزيين. عملت كل ميني طاغ بعماره جديده. عملت كريمه الليمون، عملت الكراميل بالكاوكاو، عملت الشوكولا. نتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم الوصفه ديال اليوم. ما تنساوش ان تعملوا لايك وتعملوا اشتراك وتعملوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد ديالي. نشوفكم ان شاء الله فيديو جديد ان شاء الله. نهاركم مبروك. السلام عليكم.